أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم. سبحان الله. ما شاء الله. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. ما شاء الله. فلنولينك قبلة ترضاها. فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Allah. Nare takbir. Masyaallah, Quran besar. Masyaallah. Masyaallah.
अल्लाहु अकबर। बहुत खूब, बहुत खूब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد الله أكبر. سيدي سيد القراء، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. والله أحسنت وأجملت ونورت قلوبنا. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد فنان فنان ملك المقامات ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما في كبد يا سيدي يا سيدي ما شاء الله شباب ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا
أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، آیہ قرآن، قرآن نساء. شيخ اليوم ما شاء الله ممتاز جدا كده كده ما شاء الله يوم تاریخی تلاوت ہو رہی ہے، داد دیں. زبردست ما شاء الله ما شاء الله نفرح بكم. أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله سيدي سيدي ما شاء الله. الله يفتح عليك وأيدك بروح القدس. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. أكبر بصوتك وعمرك ما شاء الله بارك الله. جيد جيد والله جيد والله جيد. فنان فنان ما شاء الله. الله كريم. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا
بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة आवाज सरेगा ले आपकी आवाज चेक करा दो والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها नारे तकबीर शान कुरान अज़मत कुरान हज़रत क़ारी आदिल अलबाज साहिब بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله شيخ ما شاء الله فنان والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها شيخ نوعينة نوعينة لا هذا نوعينة ما شاء الله الله أكبر الله أكبر والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
والسماء وما بناها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها صدقي ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. بارك الله في صوتك. الله أكبر. ما هذا الجمال، ما هذا الكمال. أجملت وأحسنت ونورت. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله